عليكم، اهلا بيكم في قناة براندا كروشيه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. فيديو جديد لماسك الكمامة وشكل جديد وطريقة جديدة. وكمان في الفيديو هقول لكم ازاي تقدروا توفروا في الخامات بتاعة ماسك الكمامة وتعملوها بأقل التكاليف. وكمان هنعمل ماسك الكمامة بشكل مميز وجديد. وكمان هنتكلم عن الخيوط اللي انتوا تقدروا تعملوا بيها ماسك الكمامة. الاول خلوني افكركم تشتركوا في القناة لو انتوا اول مرة تشوفوني، بانكم تدوسوا على كلمة اشتراك او سبسكرايب اللي تحت الفيديو، وكمان تدوسوا على علامة الجرس علشان توصل لكم كل فيديوهات القناة. اول حاجة هنتكلم عنها هي الخيوط اللي هنعمل بيها ماسك الكمامة. نقدر نعمل ماسك الكمامة بكل انواع الخيوط اللي بنقدر نعمل بيها الملابس، ومش هنقدر نعمل ماسك الكمامة خالص بالخيوط اللي احنا بنعمل بيها الشنط والمكرميات، لان الخيوط دي بتكون ناشفة ومش مناسبة خالص ان احنا نعمل بيها ماسك الكمامة. لكن بالنسبة للخيوط اللي احنا بنقدر نعمل بيها الملابس بتكون طرية ونقدر نعمل بيها ماسك الكمامة وهتكون حلوة جدا. وطبعا افضل الخيوط اللي احنا بنقدر نعمل بيها ماسك الكمامة الخيوط اللي احنا بنقدر نستخدمها في الملابس الصيفية. وانا بفضل دايما خيط اليزا كوتون جولد. لكن لو انت عندك بواقي خيوط، الافضل ان انت تستغليها وتستخدميها وتعملي بيها ماسك الكمامة وهتكون موفرة جدا معاكي. لكن لو انت لسه هتشتري خيط جديد فالافضل وانا بنصحك ان انت تستخدمي خيط اليزا كوتون جولد. ولو انت مش حابة تشتري الشلة الكبيرة اللي هي بتكون 100 جرام لان سعرها بيكون حوالي 36 جنيه، في خيط اسمه اليزا كوتون جولد هوبي، والخيط ده بيكون زي ليزا كوتون جولد نفس الشلة الكبيرة بالظبط، لكن شلة بيكون وزنها 50 جرام، يعني نص الكمية بتاعة الشلة الكبيرة، لكن فيها كل حاجة زي الخيط التاني بالظبط. بالنسبة لنسبة القطن اللي هي 55%، بالنسبة لسمك الخيط هو زي الخيط بالظبط، لكن الشلة بتكون نص الكمية بالنسبة لعدد الأمتار وبالنسبة لوزنها. وبالنسبة لسعرها فسعرها 16 جنيه، يعني سعرها كويس جدا لو انت هتستخدمي الشلة دي في ماسك الكمامة، وهتديكي كمية كبيرة كمان لأن الخيط ده عدد أمتاره كبيرة. بستخدم مع الخيط ده إبرة رقم 3.5، لكن لو انت ايدك مشدودة أو ايدك واسعة شوية تقدري تستخدمي إبرة أكبر درجة أو أصغر درجة على حسب مسكة إيدك للخيط. أول حاجة بعملها إن أنا ببدأ بعدد من السلاسل يقبل القسمة على 6، أو عدد من السلاسل من مضاعفات الرقم 6. وأنا هنا اشتغلت بإبرة رقم 3.5 زي ما قلت لكم، وبالخيط اللي أنا شغالة بيه اشتغلت 36 سلسلة. لو انتوا حابين تعملوا مقاس أكبر أو أصغر لماسك الكمامة، او لو انتوا استخدمتوا خيط سميك او رفيع عن الخيط اللي انا استخدمته، ممكن ترجعوا تشوفوا الفيديو اللي فات علشان تقدروا تعرفوا ازاي بتحسبوا طول ماسك الكمامة بالنسبة لأي مقاس. زي ما قلت لكم هنا انا اشتغلت 36 سلسلة. بعد كده بروح على ثالث سلسلة بعد الإبرة بالشكل ده. شايفين 1 2 3، وبشتغل في رقم 3 7 عمود بلفة. ده كده 1 2 3 4 5 6 7. في نفس السلسلة اشتغلت 7 عمود بلفة زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده بعد 1 2 وبروح على تالت سلسلة، 1 2 وبروح على تالت سلسلة وبدخل فيها وبسحب الخيط وبشتغل غرزة منزلقة. بعد كده بعد 1 2 وبروح على رقم 3 وبشتغل فيها 7 عمود بلفة. كده 1 2 3 4 5
6 7 في نفس المكان بالشكل ده كده. بعد كده بعد السلاسل 1 2 وبروح على رقم 3 وبشتغل فيها غرزة منزلقة. بعد كده بعد 1 2 وبروح على رقم 3 وبشتغل فيها 7 عمود لفة، وببتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات دي لحد اخر السطر. كده انا اشتغلت لاخر السلسلة واتبقى عندي اخر 3 سلاسل. شايفين ده كده شكلها بتكون مش مريحة شوية، علشان ما تقلقيش لو لقيتيها مش مريحة معاكي، لانها هتتظبط لما برجع اشتغل على الجنب التاني من السلسلة. بعد لما بوصل للاخر واتبقى عندي اخر 3 سلاسل، بشتغل في اخر سلسلة اللي هي رقم 3 1 2 3 بشتغل فيها غرزة منزلقة بالشكل ده. بعد كده بلف السلسلة علشان هشتغل على الجنب التاني من السلسلة، وهشتغل على طول في المكان ده اللي هي السلسلة اللي انا كنت اشتغلت فيها 7 عمود بلفة على الجنب التاني من السلسلة. ففي نفس المكان هنا هدخل وهشتغل 7 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده هروح على السلسلة اللي انا كنت اشتغلت فيها غرزة منزلقة، شايفين، وهدخل فيها وهشتغل فيها غرزة منزلقة. بعد كده بروح على السلسلة اللي اشتغلت فيها 7 عمود بلفة وهشتغل فيها 7 عمود بلفة. وبكده انا بشتغل بنفس الطريقة على الجنب التاني من السلسلة. السلسلة اللي اشتغلت فيها 7 عمود بلفة بشتغل فيها 7 عمود بلفة، والسلسلة اللي اشتغلت فيها غرزة منزلقة بشتغل فيها غرزة منزلقة علشان تديني الشكل ده. باقي عندي هنا رقم 7. بعد كده هروح على السلسلة اللي بعدها اللي انا كنت اشتغلت فيها غرزة منزلقة، وهدخل فيها وهشتغل فيها غرزة منزلقة، وهروح على السلسلة اللي بعدها وهشتغل 7 عمود بلفة، وهبتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات لحد الاخر. كده انا خلاص وصلت للاخر واشتغلت اخر غرزة منزلقة، وباقي عندي اخر 7 عمود بلفة هشتغلهم في اخر واحدة. 1 2 3 4 5 6 7 بالشكل ده كده. دلوقتي عايزة اقفل السطر، فهدخل في اول عمود بلفة كنت اشتغلته وهسحب الخيط وهشتغل غرزة منزلقة بالشكل ده كده. بعد كده هسحب الخيط علشان هقطعه، وبكده باقي عندي ان انا انضف بداية ونهاية الخيط. ده كده وش ماسك الكمامة، شايفين بداية او عدلة الغرز، فهقلبها، وده كده ظهرها. وفي الظهر هنضف الخيوط دي تحت الغرز. بعد لما بنضف الخيوط دلوقتي اقدر ان انا اركب الزراير، وهيكون ماسك الكمامة جاهز معايا للاستخدام. لكن ايه رأيكم لو احنا استخدمنا حاجة بدل الزراير ووفرنا سعر الزراير وعملنا حاجة بالخيط، ونقدر كمان نستخدم بواقي الخيوط اللي عندنا علشان نقدر نوفر في سعر ماسك الكمامة، ونوفر في الخامات اللي احنا بنستخدمها، وهنعمل
حاجة مميزة جدا هتخلينا نوفر في سعر الزراير. فانا هجيب خيط لون تاني، وانتي تقدري تستخدمي خيط لون تاني او تقدري تستخدمي نفس اللون، او كمان تستخدمي بواقي الخيوط اللي عندك، دي هتكون حاجة راجعة ليكي. فانا هجيب نفس الخيط لكن لون تاني، وبنفس مقاس الابرة هشتغل 4 سلاسل، 1 2 3 4. بعد كده هقفل في اول سلسلة كنت عملتها، هقفل بغرزة منزلق. بعد كده هرتفع ب3 سلاسل، وهشتغل في الفتحة بتاعة السلاسل دي اللي هي في النص الدايرة، هشتغل فيها عمود بلفة. بعد كده هرجع اشتغل 3 سلاسل، 1 2 3، وهرجع لنفس الفتحة دي وهشتغل غرزة منزلقة، وهرتفع ب3 سلاسل، وهرجع اشتغل عمود في نفس المكان، وهشتغل 3 سلاسل كمان، وهرجع للدايرة دي وهشتغل فيها غرزة منزلقة. هكرر كمان مرة، 3 سلاسل، عمود بلفة، 3 سلاسل، غرزة منزلقة كمان مرة، 1 2 3، وهرجع اشتغل عمود بلفة، 3 سلاسل، غرزة منزلقة. اخر مرة لان انا بشتغل بنفس الطريقة دي 3 مرات، 3 سلاسل، عمود بلفة، 3 سلاسل، وهرجع للدايرة وهشتغل غرزة منزلقة. بعد كده هسحب الخيط وهقطعه، والخيط ده هسحبه من الدايرة بتاعة البداية بالشكل ده كده، وبسحب الخيط بتاع البداية علشان اشد واقفل الدايرة دي. وبكده انا معايا وردة حلوة جدا وصغيرة، مش بتاخد خيوط خالص زي ما انتوا شفتوا معايا. واقدر ان انا اخيط الوردة دي هنا كده بطريقة مميزة، بحيث انها اقدر احط عليها الاستك بتاع الكمامة وما تفكش. وهنشوف دلوقتي مع بعض ازاي. لكن انا دلوقتي هعمل وردة تانية، وهنضف الخيوط دي في ظهر الوردة وهرجع لكم تاني. كده انا معايا وردتين جاهزين للخياطة، ودول هيكونوا مكان الزراير. وطبعا انا نضفت الخيوط في ظهر الورد، ودلوقتي هخيط الوردة بطريقة مختلفة شوية. وهقول لكم على التكات بتاعة الخياطة علشان في الاخر تديكم نتيجة كويسة. انا دلوقتي هخيط الوردة هنا كده، لكن في حاجة انا مش عايزة اخيط الوردة كلها من الطرف بتاع الوردة، انا عايزة اخيط الوردة من جوه بس، يعني شايفين الجزء اللي جوه ده بس، وعايزة اسيب الورق بتاع الوردة ده يكون مفتوح مش متخيط. ليه؟ علشان لما اجي اعلق الاستك بتاع الكمامة هيتعلق هنا كده، ويكون يقدر الاستك يثبت على حاجة، ويلاقي حاجة يثبت عليها. طبعا لو انت خيطتيها كلها هتحطي الاستك فين؟ علشان كده احنا هنخيط من جوه الوردة من جوه بس، وهنسيب الجزء ده من غير خياطة. فهعمل ايه؟ اول حاجة انا جبت خيط وابرة عاديين. اول حاجة انا بجيب الابرة والخيط كده، وبطلع من الماسك بالشكل ده كده، وبدخل في ظهر الوردة من النص، شايفين بالشكل ده كده. ببعد الورق بتاع الوردة بالشكل ده. انا هخيطها معاكم
بالتفصيل علشان تكونوا عارفين هي بتتخيط ازاي. بعد لما بثبتها شايفين في الظهر برجع تاني اخيط في الماسك. بعد كده هرجع تاني بحاول ان انا ادخل او يعني ارجع تاني بنفس في الابرة بنفس المكان علشان ما يبقاش فيه خياطة باينة باثر كبير من الظهر بتاع الماسك ويبقى شكلها مش حلو. بالشكل ده انا رجعت تاني كده واخيط في ظهر الوردة من النص بالشكل ده كده. بسحب الخيط وارجع تاني اخيط في الماسك. وهرجع تاني في حتة قريبة من الخيط اللي طالع مش بعيد عنه علشان مش عايزة اصل للخيط في ظهر الماسك. وبرجع تاني اخيط في ظهر الوردة من النص. شايفين بالشكل ده كده لحد لما احس ان خلاص الوردة اتثبتت كويس واقدر اعتمد عليها ان الكمامة هتكون متعلقة عليها، لان مهم جدا ان هي تكون متثبتة كويس علشان ما ترجعش تتفك واحنا لابسينها، هتبقى مشكلة كبيرة. بالشكل ده كده نوعا ما انا حاسة انها اتثبتت كده خلاص. علشان اقطع الخيط مش هقطعه من الظهر بتاع الماسك، لا انا هقطعه في الظهر بتاع الوردة. شايفين هرجع تاني للوردة بالشكل ده كده وهخيط في ظهر الوردة من تحت. هشد الابرة بالشكل ده كده لحد لما يكون معايا حلقة. شايفين الحلقة دي مش هشدها، لا انا هدخل بالابرة فيها بالشكل ده كده واشد علشان تعمل معايا عقدة النهاية بتاعة الخياطة. شايفين كده بالشكل ده كده وبدخل في الحلقة دي. شايفين انا كده الخياطة هتكون في ظهر الوردة نهاية الخيط، هبقى مطمنة ان الشكل مش باين في ظهر الماسك. عايزة اوريكم شكلها في النهاية هيكون عامل ازاي. دي كده الوردة متثبتة، ولما تيجي تعلقي عليها الاستك بتاع الكمامة طبعا هتكون زيها زي الزرار. وده كده ظهر الماسك. شايفين مفيش اي اثر للخيط رغم ان انا مستخدمة لون مستردة غامق. بنفس الطريقة بنخيط الوردة التانية، وده كده شكل مميز وجديد. وفي نفس الوقت وفرنا في الخامات بتاعة الماسك بان احنا استغنينا عن الزراير وعملنا بدلها ورد. كمان لو انتي مش عارفة تشتري زراير كتير او خلصت منك الزراير تقدري تعملي الورد ده، هيكون مناسب جدا وبيدي شكل مميز. تقدروا تعملوا الورد بنفس اللون، تقدروا تعملوا وردة لون وردة لون، تقدروا تعملوا على الماسك كله وردات الوان مختلفة. هيكون شكله مميز جدا. هو اصلا في الاستخدام شكله مميز عن الشكل المستطيل العادي. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو وتقولوا لي رأيكم في الكومنتات بتاعة الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.